L'esquisse و l'extrusion. ما يطلعوش les étapes ديال البياسه. Donc تما عندك تكون عندك شي barre شي commande عندك ناقصه، انا نوريك دابا. شويه تمشي démarrer conception par design. Donc اول حاجه تنحطوا les axes. نحطو ثاني ال plan، نحط les axes، نمشي l'axe الاول غيكون عندي هنا، و l'axe الثاني غيكون عندي هنايا، و l'axe واحد اخر غيكون عندي هنا، واللي تابعو غيكون هنايا. عندي la cotation عندك هنايا، شحال عندك تما؟ 40 ياك؟ 40. شوف مع وهنايا 10. 10 وهنايا 40 وهنايا 10. 10. هنا غندير ال zoom، ندير ال zoom شويه بحال هكا باش يبان لينا هاد les axes، فهمتيهم؟ بانوا ليك؟ اه، بانوا لي. Voilà. دابا من بعد هنا غنديرو واحد الدائره عندي الوسط هنا، واحد ال rayon ديالها تما غتكون 40، diamètre 40، يعني ال rayon 20، diamètre 40. بعدا تكون عندي واحد الدائره هنا، ال rayon ديالها je pense 10، يعني ال diamètre 20. غندير بحال هكا واحد diamètre 20 بحال هكا. من بعد غادي ناخد des cercles، غتكون عندك واحد الدائرة غتكون tangentielle، يعني tangente هنايا، و tangente مع هادي. يعني هادي tangente مع هادي. Donc هنا ال rayon 47، 47. Donc هنا كاين شي مشكل، diamètre 47، يعني خصني نبدل هنايا rayon، عندنا 47 بحال هكا. غندير la gomme، ضربت. بحال هكا. من بعد هنا عندي واحد ال raccord لتحت، يعني غناخد واحد الدائرة tangente نشدو هاد الدائرة contrôle مع هادي tangente. هنا شحال ال rayon ديال هادي؟ قول لي ال rayon ديالها شحال؟ D'accord. من بعد غناخدو واحد الدائرة ال rayon ديالها 16 ياك؟ 16. بعد هذا contrôle مع هادي tangente، عاوتاني هادي tangente، عاوتاني ناخد هاد الدائرة contrôle مع هادي tangente. D'accord. ون supprimer هادشي زايد. هنا يكون عندنا واحد le rayon، le rayon تما غيكون عندي 47، 47. يعني بعد ناخدو واحد الدائرة، يعني هادي contrôle مع هادي tangente. Contrôle مع هادي tangente، ن supprimer هادي وندير هنا واحد ال rayon تكون rayon 16. من بعد ناخدو la gomme، تنجي ن supprimer هادشي كامل، تنحيدو بحال هكا، تيبقى ليا غير الوسط ديالو. غنمشي ل outil، analyse esquisse، نلقى ouvert، يعني كاين شي problème هنايا. Ouvert هو هذا. دابا داك ouvert باش نحيدو غندير له، هو راه هو هذا، غنقول له supprimer. c'est une fois بي supprimé تو اش وقع له؟ يعني مشات ليا la contrainte هنا، خصني نزيد هنا tangente هذا، contrôle مع هذا tangente بحال هكا. من بعد غندير l'extrusion. L'extrusion غنحاول ندير لها deux directions، يعني غطلع فيها épaisseur 4، غندير جوج الفوق وندير extrusion symétrique. يعني جوج الفوق جوج لتحت. اه، جوج الفوق بحال هكا، فهمتي كي درت لها؟ اه. يعني بعد ناخذ هذا ال plan هذا اللي في الوسط هو اللي غادي نخدم فيه. غنشد ندير واحد الدائره تكون concentrique، يعني هذه contrôle مع هذه غتكون concentricité. غندير واحد le rayon هذا diamètre الوسطانيه راه فيها، ندير اللي برا، ندير اللي برا راه فيها diamètre 42، يعني rayon 20. عندها l'extrusion وطلع، يعني هي راه طالعه ب 16، يعني تكون عندي 8 الفوق، ندير extrusion symétrique بحال هكا. Oui. بحال هكا. غادي نرجع لهاد ال face، ندير واحد الدائره هنا غتكون هادي concentrique، هادي مع هادي concentrique. غيكون في ال rayon ديالها 25، يعني 12 ونص، 12 ونص. يعني 12 ونص. غنجي ندير بحال هكا، غندير لها poche، يعني poche يعني jusqu'au dernier بحال هكا، jusqu'au dernier. Donc الا دابا باش نخدم في هادي خصني ضروري باش تجيني مزيانه، خصني ضروري نخدم في ال plan وسطاني، فهمتي؟ ال plan milieu هذا هو ال plan milieu. فهمتك. Toujours خصني نبقى نخدم وسطو. دابا ندير واحد الدائره هنايا وندير واحد الدائره حتى هنايا، نديرو في دقه واحده. شد هادي concentricité مع هادي، نقول له concentricité et tangente، ونشدو هادي مع هادي نقول له concentricité et tangente، وندير بحال هكا وندير l'extrusion غتكون طالعه الفوق 12 اللي هي 6، extrusion symétrique، وندير OK. OK. Bon، نجيب بحال هكا، بعد غنشدو هادي نقول له esquisse، غنجي ندير واحد الدائره هنايا، غنقولو هادي concentricité مع هادي rayon diamètre 11، يعني ال rayon 5، 5.5. 5.5. اه، 5.5. بعد نمشيو ناخدو هادي، donc هادي contrôle مع هادي، نقولو concentricité ماشي tangente، غير concentricité، نعطيها. 5 ونص، 5.5. OK، ملي غنجي هنا sortie l'atelier، هنا يعني ملي صايبت بحال هكا ندير poche ولا jusqu'au dernier، يعني هاد les éléments. دابا تيبان بالبيض بحال هكا، خاصك il faut sélectionner les profils، فهمتي؟ خاصك غير sélectionner les profils. فهم الفكره ياك؟ فهمتي؟ يعني هذه الطريقه كيفاش تصايب هاد la pièce هادي. Donc باش بديت المره الاولى، بالنسبه للناس اللي دخلوا جداد، دابا بديت بهاد les esquisses. هاد les étapes هادو هما اللي ما كيطلعوش ليا انايا فاش كنبدا نرسم. هادو ما تطلعوش لك لان عندك خاصك l'affichage، هادي ماشي لك، هادي بحال هكا خاصك تافيشا من هنايا، même la géométrie ها انت تمشي لك. اه صافي. تحل المشكل. Géométrie ياك؟ اه، géométrie، affichage، هادي هاي géométrie وهادي هنا affichage بحال هكا. صافي. تحل المشكل. ولكن انا المشكل راه كيطلعوا ليا les axes والبياسه فاش كنرسمها كيطلع ليا كيطلعوا ليا les axes وسميتو، ولكن غير les étapes ديال البياسه اللي ما كيطلعوش، l'extrusion، الكيس. هادي كلها ما تطلعش لك؟ لا، كلها كلها. لا، les axes كيطلعوا. ايوا شو، المهم هنايا normalement هادي تيطلعوا. الله يعاونو. استاذ. تبارك الله عليك، السلام. غدا نقدر نجي؟ غدا لا، غدا لا. والو، ولا صباح العشيه؟ اه، تعال السبت ان شاء الله، تعال السبت. الصباح. تعال السبت. الصباح. الناس اللي دخلوا جداد دابا، donc هذا خرج، شكون هنايا؟ كرونت. شنو المعنى ديال هادشي؟ جوزيف جو اما جوزيف. السلام عليكم. Joseph, déjà dans le groupe maintenant؟ Déjà en ligne؟ Oui, je suis en ligne. En ligne, d'accord, ok. Mais il y a un problème ici, PC. Donc, vous êtes en ligne, pas de problème. Pas de problème. Oui, je suis connecté. Ah, d'accord, je connecte. Donc, بالنسبة للناس اللي دخلوا دابا جداد، donc بالنسبة la pièce باش بديتها ب esquisse. شنو صايبت؟ صايبت هذا، صايبت هذا ال contour، هذا خص يكون عندك fermé، contour fermé بحال هكا fermé. Mais راه درت دوائر والمسائل وكذا، ودرت enlèvement matière، فهمتيني؟ درت ajuster. من بعد درت المرحله الثانيه، درت l'extrusion. المرحله اللي تابعها جيت لهنايا، جيت درت واحد الدائره هنايا. من بعد درت واحد ال poche هنايا وسطها. من بعد درت واحد esquisse في الجناب هنايا، mais خدمت par rapport plan milieu، يعني واحد ال plan milieu، pièce حسابتها بحال النص. يعني l'extrusion تندير deux directions، مثلا عندي ربعة هنايا، جوج الفوق جوج لتحت. عندي مثلا 16 هنايا، تندير 8 الفوق 8 لتحت. عندي مثلا هنا عندي مثلا هنايا 8، عندي مثلا نقول هنا 8 في هذه، تندير 4 الفوق و4 لتحت على حسب. المهم خدمت par rapport plan milieu بحال هكا. وكما قلت لكم، يعني بالنسبه لل mise en plan، يعني ال drafting، تدير démarrer conception، يعني هنايا drafting، نشوفوا la mise en page ديالها كيفاش تخرج هذه. عندي هنايا modifier، تنشوفوا ال format اللي بغينا، OK. الله اكبر. من بعد تنديرو édition، fond de calque. من بعد تنديرو insertion، dessin cadre cartouche. بحال هكا، بحيث نديرو appliquer، OK. Et pour la modification، انا تن modifier بحال هكا، ما بغيتش modifier، صافي تنرجع édition، تندير calque de vue، بغيت نمشي ندير vue de face، نمشي ندير ال fenêtre ونشوف la pièce ديالي. مثلا بغيت نشوفها من هاد ال face هادي بحال هكا. OK، بالنسبة les cotations، donc تقدر ت coter عادي، يعني cotation عاديه. بغيتي دير مثلا les axes، تقدر ت sélectionner ها bouton droite، تدير propriétés وت ajouter les axes بحال هكا. علاش نديرو les axes؟ باش الا بغينا نديرو la cotation تجينا ساهله. ديك الساعة نقدرو cotation ما بين هاد l'axe وهاد l'axe، مثلا بحال هكا، هاهي 40. OK، بغيت ن coter مثلا ما بين، كون ما درتش les axes عمرها ت coter ليا. لا، ما تعطيش. عطاكش cotation. واخا تبغي دير هادشي الدور ديال باش نوريكم les cotations كيفاش غتخرج. عاوتاني même chose، ثاني بغيت دير واحد la coupe ولا شي حاجه، تقدر دير واحد la coupe، مثلا coupe brisée، تدير double clic على هنا، تعطيك la coupe ديالها بحال هكا. من ما قطعتيها غادي تعطيك la coupe، صافي تت centrer ها، تعطيك الشكل ديالها هو هذا. OK، بالنسبة شوفوا شي pièce الثانيه، شوف ال groupe، شوفوا لي شي deuxième pièce. مزيان، bon، نشوف هذيك ال pièce كما قلنا ديال ال balayage يعني. OK، déjà ouvert، نسدو هادي. الا بغينا كاينه في ال groupe، يقدر شي واحد يشرح ليها من تما. لا، هي غتوصل OK، démarrer parts. donc باش نصايبو هاد ال pièce هاديك، غناخدو un plan، نحاول دغيا نديرها بلا ندير في الاول ندير les axes، ندير واحد l'axe بحال هكا، l'axe الثاني غندير ليه مثلا ندير ليه بحال هكا، و l'axe اللي تابعو غنجي ندير له بحال هكا، و l'axe اللي تابعو غيكون هابط شوية بحال هكا. OK، و l'axe اللي تابعو غيكون بحال هكا. OK، المهم بحال اللي قلتي هي هابطه، جهة طالعه جهة هابطة بحال هكا. انا ما غنديرش العبار، فهمتيني؟ العبار راه كاين تما. من بعد غنديرو حسب واحد، تندير هاد ال courbe، هادي courbe، تنشد هاد النقطة الاولى مع النقطة الثانية مع الثالثة مع الرابعة بحال هكا. يعني شكون حكم على ال courbe؟ هو دوك اللعيبات طالعين هابطين، فهمتي؟ les points. هادوك les axes. اه، les axes. انت كنتو نتوما في العبار غتجي تقول مثلا هذا طالع، هذا ال point طالع بكذا كذا، فهمتي؟ عطي واحد ال cotation، عطي واحد ال cotation مثلا بحال هكا. مثلا نقدر نكون coter بحال هكا، نقول مثلا فيها 50، هذه طالع مثلا فيها، هذه مثلا نقول فيها 30، مثلا 30 et cetera بحال هكا. دابا كيفاش خاصها تكون؟ هي خاصها تكون بالخضر. هاد la courbe اصلا حتى هي خاصها تكون بالخضر، يعني les points. على مقسومة على جوج، كل جهة فيها 155. اه، هي كل جهة فيها العبار، وهي خاصها تكون في الاخر خاصها تكون هي بالخضر بحال هكا، تكون بالخضر. OK، شفت هذه بين هذا وهذا، صافي تولي بحال هكا، خاص تولي بالخضر، يعني فاش ت coter تولي بالخضر بحال هكا. صافي، هنا شنو تدير؟ تجي تدير sortie l'atelier، تمشي ل 3D. علاش؟ باش ت créer un plan، ت créer un plan normal، une courbe، فهمتي؟ كاين ال courbe، هي هاد ال courbe في هاد ال point بحال هكا. بعد ديك الساعة تجي لهاد ال plan، ترسم فيه هذاك ال profil. مثلا نقول ناخذ rectangle centré مثلا بحال هكا بحال هكا، وتجي تاخذ الدائرة ديالك هنا بحال هكا، بعد ت ajuster ها بحال هكا. تلقى داك ال profilé بحال هكا، ال profilé هو بحال هكا. هاد ال profilé تيتبع ليا هذاك ال trajet، شتيه؟ فهموا؟ شكون ما فهمش؟ انا prof ما فهمت حتى شي حاجه من الاول، من هذا مين بديتي. في الثاني. اه، في الثاني هذا. الثاني، قلت انا عاوتاني تنعاود نرجع للفيديو ونشوف. ماشي مشكل، دابا نكملو نعاودو لك. دابا تنصيفط profilé وندير واحد ال commande سميتها balayage، ها هي nervure. وكما قلتي رجعتي الفيديو ما تلقى فيه كاع المشكل. nervure تمشي مع هذا الخط هذا بحال هكا، OK، يعطيك هذا الشكل هذا. هذا commande balayage. انا نعاود دغيا دغيا، نعاود نزرب عليها دغيا. Démarrer conception par design، ندير OK. تناخدو un plan. في الاول تندير les axes، تندير واحد l'axe مثلا بحال هكا. العبار خاص يكون عندي العبار باش نرسم هذيك la courbe، خاص يكون عندي des axes. انا ما بغيتش ندير العبار، صافي نوريكم ال méthode. هادشي علاش انايا OK بحال هكا، وتكون مثلا بحال هكا. دابا normalement هادشي هاد المسافه من هنا لهنايا كاين في واحد البلاصه طالعه، واحد البلاصه هابطه، واحد البلاصه طالعه. انا باش نصيب la courbe غندير بحال هكا، غنمشي بحال هكا. ما يمكنش ندير la courbe ما عنديش انا les axes. انت هاد la courbe ما تخدمش لك هكا، فهمتي؟ ما تخدمش هكا، ما تخدمش هكا، ما تكونش عندها احداثيات ولا les coordonnées par rapport l'origine، يعني تكون مجهوله، فهمتي؟ دابا هذا ضروري خص يكون عندها هذا، تكون معروف المسافه، بشحال هذا بعيد على هذا، بشحال هذا طالع، بشحال هذا بعيد على هذا. المهم المسافات خص ضروري يكون عندك ديك les distances par rapport l'origine، par rapport ايش؟ par rapport هاد l'origine. ضروري toujours في CATIA تربطوا شي حاجه par rapport l'origine. اش غناخذ واحد la courbe هذا ونشدو ما بين هاد ال point ونلاقي مع هاد ال point هادي، ونلاقي ما بين ال point وبين ال point. OK، يعني هي هاد الخط الابيض ما خاصش يكون بيض، خاص يكون خضر. ولكن باش يكون خضر خصو les cotations، خص ندير les cotations، نقول مثلا هذا بعيد على هذا قدا وقدا، وهاد ال point وهاد الخط مثلا فيه مثلا هاد الخط هذا فيه مثلا قدا وقدا. ضروري خصني ندير العباره، ضروري ندير العباره باش يولي بالخضر. OK، ضروري خصني بالخضر. من بعد خصني ندير sortie l'atelier، ومن بعد تنكري un plan. تنجي هنايا ال plan نقلب عليه، هو هذا اللي كاينه، وتندير normale une courbe. دابا هو automatiquement la courbe هي sélectionnée، ولكن ال point ماشي sélectionné. انا كليكي في ال point هنا، plan غيجيني تما بحال تيجيني un plan عمودي على la courbe. هذاك ال plan اللي هو عمودي على la courbe هو اللي غنشدو انايا غنرسم فيه واحد rectangle centré، يعني في ال point d'origine بحال هكا، ورسم فيه واحد الدائره. انت هو الشكل عندي داير بحال هكا. من بعد تندير la gomme وتنسيبريمي هذا بحال هكا، تيبقى لي الشكل بحال هكا. سير تيبقى لي الشكل بحال هكا. donc هنا لا الا دورت غيبان لك الشكل بانه عمودي عليه، شتي هذيك la courbe، هذيك la courbe اللي رسمت عمودية على هذاك la forme اللي رسمت عمودية على la courbe بحال هكا. من بعد ديك الساعة تندير commande ديال balayage، تنكليكي هنا وتنجي ندير هاد ال commande هذا، ها هو سميتو nervure. و déjà ال profilé ها هو profilé هو مسيليكسيوني، profilé esquisse 2 راه هو هذا رسم في مربع وفي دائرة، ولكن la courbe guidée راه هي هاد، هي ال trajet. donc غادي نفاليدي غيعطيني الشكل ديالنا هو هذا. شا بحال هكا. Donc هاد الشكل اللي وصلت لي انا بال balayage ولا بال nervure. Donc اللي بغيت نقطعو من الوسط، نكليكي على هاد ال plan اللي دايز من الوسط وندير esquisse هذاك بحال هكا، ولا كليكيت على visualisation هادي la coupe، هذاك ال pièce هي قطعتها من الوسط. ها كيفاش دايرة من الداخل. شو مثلا c'est pas رجعنا ناكتيفيها، رجعت مثلا هاد ال nervure، يعني l'esquisse، رجع هاد l'esquisse هذا، ندير هنا centrer. دابا ال profil هو هذا normal هو هذا، وانا غنجي ندير فيه واحد الدائرة هنا، نزيد واحد الدائرة هنا بحال هكا. الدائرة اللي زدتها اش يوقع لها؟ غتزادني دابا في ال profilé وغتجيني خاوي من الداخل هنايا، ولكن على الله فهمتيني غتجيني خاوي من الداخل. Normalement خصها تجي خاوي من الداخل هنايا، انت هذا عامر ودرت فيه دائرة خصها تجي خاوية. ندير sortir l'atelier، ها هي. ولكن علاش جات خاوية؟ شتيها هاي جات خاوية من هنا ومن هنا. علاش؟ هي حاجة غنرسمها في هذيك l'esquisse غتعطيني هذاك الشكل. الا رجعت ثاني مثلا رجعت l'esquisse، رجع l'esquisse 2، وهاد l'esquisse غنزيد فيه مثلا واحد الدائرة. الدائرة هنايا ونزيد فيه واحد الدائرة هنايا مثلا بحال هكا. دابا جوج الدوائر اللي زدت غيتزادوا ليا تما. ندير هنايا sortir l'atelier، لاحظتوا يعني تتزاد ليا في البلاي في ال nervure ديالي. هما كاع ما كانوا المرة الاولى، لكن ترجع l'esquisse تموديفي فيه تيعطيك. دابا باش عرفنا بان الدائرة دايزه من الداخل، نرجعو ناخذ ال plan الوسطاني، هذا ال plan الوسطاني، ونقولوا esquisse، وغندير هنايا كليكينا. شنو غيبان لك؟ بات لنا الفراغ ديالها، la coupe ديالها مزيان. مزيان ولا لا؟ مزيان prof. صافي. المهم بحال هكا تخرج، بغيت تخرجوا من هنا تكليكي على ال visualisation ترجع لك الشيء كما كان. صافي. ايوا عندي واحد السؤال يا استاذ، بالنسبة دابا هاد la pièce هادي الا مشينا طبقناها في ارض الواقع ما غتطبقش بديك les trous، بدوك التقابيل اللي فيها. هذا غير exemple هنايا تنشوفوا غير nervure، غير la commande كيفاش تخدم. صافي. غير exemple هذا. صافي. غير exemple كيفاش مثلا ترسم les axes، وكيفاش دير مثلا البلاياج، وكيفاش دير nervure، فهمتي بحال هكا. انت هنا بلا غادي تخدم شي حاجة في ارض الواقع غتلقاها نيت واقعية، وتلقى التمرين واقعي بالعبارات ديالو بالمسائل ديالو، ولكن هذيك الساعة خاصك la technique. شنو la technique؟ هي اللي تنوريك انا دابا. خاصك des compétences، تقدر تفهم انت واحد الحاجة balayage ولكن ما عندكش التكنيك ديالها، ما تقدر. يعني هادو des étapes اللي يخليوك انك تخدم شي حاجة اخرى اللي هي واقعية، ويخليك انك تانسبيرا تولي تفكر في اي حاجة. دابا في سميتو كاين ثلاثة الحوايج، اما تلقاها بالاياج، اما تلقاها révolution، اما تلقاها extrusion، اما تلقاها poche. اربعة الحوايج سالي. اما تلقاها طويلة يعني متابعه بحال ال train، فهمتيني، غاده pièce طويلة، اما تلقاها دايرة، اما تلقاها عامرة، اما تلقاها poche. Poche هي تلقاها يعني خاوية من الداخل، فهمتيني، تلقاها poche. يعني هادشي هادو هما هادو اربعة ديال les commandes هما اللي داير عليهم العالم كامل، داير على اربعة ديال les commandes، فهمتي. داكشي كامل تيبقى يخرجوا بحال الاشتقاق، تبقى تخرج تانسبيرا وتبقى تعجن، فهمتي، تخرج من هادي تلاقي هاد ال commande مع هاد ال commande هادي توصل داكشي اللي سميتو اللي كاين. كيما بغات تكون ال pièce فيها اربعة ديال les commandes، كيما بغات تكون، اما تلقاها بالاياج، اما تلقاها poche، اما تلقاها révolution، اما تلقاها poche. صافي. خليتك بديتي فيها رسمتيها. اييه. راه عاودها جوج المرات، راه غادا تكون في الفيديو. اه، شي واحد يسول. آه. صافي، حيتاش مشيت ما فهمتي. Donc voilà, donc هذا نسجل لكم، هذا نحطها في الفيديو دابا بالنسبه لنا، نشوف واش دخل شي واحد جديد. Donc كلشي كاين، كلشي حاضر تقريبا، مزيان، حاضرين بعدا. شو هادي اللي ما حاضرينش، هذاك ماشي مشكل، يعني تيعاودوا يصيفطوا ليا، تندير معاهم correction بيني وبينهم، تنقاد معاهم. مرحبا. صافي، هادو عاودوا فكروا دابا، بداو تصايبوا لي هذيك البياسه الاولى اللي فيها les cercles وهاد ال balayage هادو، وزيدوا هاد التمارين الاخرين تما صايبوهم. بحال عندكم اربعه ديال les quatre exercices ديال هاد الحصه هادي، خاصهم يتصايبوا الليله قبل 12 الليل ولا غدا، ليه تعطل غدا قبل 12 الليل، اما الليله اما غدا، يعني 2 jours. الله يسخر. الله يسخر الامور. يلا وتبارك الله عليكم. يلا يلا، صيب، بداو تصايبوا فيها، بداو تقادوا فيهم من دابا، بداو تقادوا فيهم. يلا، au revoir mes amis, à la prochaine, à la prochaine. Oui. بغيت نسولك على حساب هذيك. لا، صافي، دابا نصيفط لك audio في اي، صيفط audio صيفط audio في privé. ذاك النهار. اه، صيفط في privé، privé غنجاوبك في privé، صيفط ليه. صافي، الله يسخر. مرحبا، يلا، au revoir mes amis, à la prochaine، مع السلامه.